السلام عليكم وبركاته. محمد من قناة موي واي كي. ورجعت لكم بهانج ستار بدل. طبعا هنعمل مهمة يعني زي جي تي ايه كده، صح؟ بس مفيهاش طلوع كده، ف زي ما احنا شايفين كده. طبعا بس زي جي تي ايه كل حاجة، بس دي مش في جي تي ايه يمكن. بس مش كلهم بيطلع منهم فلوس، يعني غريبة دي شوية. كان بقى أنا عايز سيارة. امسك. لا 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 لا. تعال. اقف. أيوة. Lead singer of the band امشي. Restraining Order. Their album Naked Sexual Aggression was everywhere in the summer of '88, and now لا. he's here in our studio. How you doing, أنا Spike? بقى نعمل حتة نروح ليها. نروح مثلا هنا. Fucked my kidney this morning. Between my alimony and child support payments, I'm netting about $6.75 a month. So, okay, I guess. You are known for being this like hardcore party maniac. Give us a crazy story. On a tour of Southeast Asia in 91, I met a guy who was gonna school me some love, but I was looking for something else. Next thing I know, I woke up in a bedroom surrounded by these scary طب يا ريت تعملوا لايك زي أي فيديو، لايك وشير واشتراك في القناة. وقولوا لي بالديسكريبشن أعمل أنهي مود، عشان يعني لسه مش ضايف عليه مود. ف مود مود جانج ستار، يعني مش مودات يعني صعب تلاقيها، وأنا يعني عارف عنها حاجات كتيرة يعني. يلا بقى اشتغل على طول كده. بس هنخسر. لا يا جدعان، المفروض نعمل ملايين عين. ايه يعني نضربهم يعني مثلا؟ خلاص. لا لازم نموت أكتر. يلا أخيرا عايزة 5 لازم. لا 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 لا. بسرعة اجري اجري اخويا عامر. امشي يا حيوان. موت. واحدة كمان. لا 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 لا. يا حيوان. بس عم طب والله ما عارف اعمل ايه. طيب نلعب لعبة تانية. هجيب لعبة تانية وارجع لكم. وارجع كده بلعبة بطل. طبعا اللعبة دي اكيد انتوا عارفينها. ف
ده يكون واحد انا يعني، اللي بيشتغل ده يكون انا، ده انا. ف هيفكر في حاجات وهيمشي، يعني يتمشى كده، فيطلع يجري ويروح من حتة تانية كده، هيكسر الازاز ويجري. فاللعبة دي يعني كلها عن شخص، يعني رجالة اللي دول يعني. لو شفت يقفل فيطلع يجري، الناس عمالين يجروا وراه. يا لهوي، فخلاص العالم هيقفل من بقى. تاكتور. واللي بعدنا نبدأ. بس